مريم عندك بيت بإثيوبيا يتشي قوقوتي ونش سيتيو تارا جارك علن نوريك أبالين بيوت بيون علن مادام عندي بيت والله فيلا حلو كتير عندي بيت الله شاطر يا مريم فرجيني عندك صورة للفيلا فرجيني عندك الفيلا فيه حمام በእንግድነት ልትመጣ አሰበች እንዴ እንዳቃጠልሽ መቼ የዛ የእንጨት ረብራብ ሽንት ቤት አለ እዛ ፊትሽ ራሱ የነጫጭባ የሆነውን ፊትሽን ወደ ብራውን ተቀይሮልሽ ነበር የምትመጪው ማዳም አና حمام حلو والله تعرفي حمامي كبير تنان غرفة انا حمامي لحاله فيك تنومي بالحمامي راح فرجيكي بالصورة والله حلو أطري يا مريم ليش جيتي تشتغلي هون جوزك شو بيشتغل سالا قرنا تلقاك يا دنقاي ميامقون بالينا هون من اللو سرا لبل مادام أنا جوزي دكتور ቶሎ ቶሎ ብዬ ፎቶውን ፈለግ ላርግና ጎግል ላይ ላሳያት እንጂ አትፈታኝም